السلام عليكم، مرحبا بكم درس جديد من دروس البهجة أكاديمي. إذا بما أننا تعلمنا كيفاش نستعملوا الاي دي ونستعملوا الكلاس، اليوم غادي نشوفوا التطبيق ديالهم، وماشي غير التطبيق ديالهم وإنما غادي نزيدوا حاجة أخرى واللي هي كيفاش نستعمل بليزيور كلاس مع واحد ليليمون. دونك أول حاجة غادي نمشيو نديروها هي غادي نأجوتيو مثلا واحد الاش ان. دونك هذيك الباليز اش ان غادي يكون عندها واحد الاي دي اللي نقدر نسميها page title مثلا. دونك هاد page title ممكن اننا نجيو هنا ونكتبو عنوان ديال الصفحة نسميوه welcome to my website مثلا. دابا هاد page title عندها ID، وبغينا نجيو هنا لبي وبغينا نديرو مثلا واحد الباراغراف لوريم في 3، نديرو انغوجيستري. كيفاش نعاودو نرجعو غادي نلقاو هاد التكست هذا وهاد الباج هادي مزيان. غادي نعاود نرجع وغادي ندير واحد القضيه اخرى واللي هي بغينا مثلا لالينيومون. نقدر نجي للسي اس اس وندير ان page title عنده مثلا بعض المعلومات متعلقين به. نقدروا نخدموا على font family ونديرو فيردانا مثلا. ممكن نخدموا غير بفونت وحده، دونك كنستعملوا فيردانا. وغتلاحظوا ان التكست غادي يتبدل العنوان، لاحظتوا ان الخط تبدل مزيان. غادي نجي ونستعمل هاد المره الكلاس. ناخذ مثلا الكلاس اللي شنو نسميوها بلو، اي باش نسامبليفيو هادشي هذا بوين بلو. دونك حاليا هاد لا كلاس بلو شنو كدير؟ كتبدل ليا التكست، الخط كتبدلو ليا كترجعو مثلا زرق بلو. دونك اي واحد عطيتو هاد لا كلاس كيفاش غيولي الخط ديال التكست ديالو غيولي زرق. اذا ممكن نجي هنا في الاش ان وندير كلاس ايغال بلو ونمشي للباراغراف ونقول ليه كلاس بلو. فاش نرجع اي واحد خدا ديك كلاس بلو كيتغير اللون ديالو مزيان. صاوبنا كلاس واحده اخرى مثلا نسميو هاد الكلاس سنتر، وغادي ندير تكست align ونسميه سنتر. ماشي هكذا كنصور السيت ويب باش ما تاخذوش هذه كقاعده، ولكن كيبان لي انه هكذا غادي تفهموا كيفاش ممكن نستعمل دي كلاس اللي عندهم ستيل كتير. ما بغيتش نكثر عليكم لي بروبريتي حيت باقي ما فهمناهمش كلهم، ما فهمناهمش بزاف، دونك ما نقدروش نديروا شي اكزامبل معقد. اللهم كنحاول ندير لكم هاد الامثله بساط حتى وكان تفهموا. ديك الساعه كيف قلنا غادي نحاولوا نخدموا على ليكزامبل ديالنا غيكون جامع كلشي. دونك هاد الكلاس كدير لينا التكست كيكون سنتر مزيان. الا بغيت نستعملهم مع هادو، دونك اصلا عندنا كلاس شنو غنديرو؟ نمحيو هادي، الا محينا هادي غيمشي لنا الزرق، وحنا بغينا التكست يبقى بالزرق باللون الزرق وفي نفس الوقت يكون عندنا لو تكست سونطري. دونك الحل هو انك كدير كليك هنا وكدير اسباس. هادشي علاش ما عندكمش الحق في الاسماء ديال لي كلاس انكم ديروا اسباس ولا حتى الاي دي ما كنديروش اسباس، كنديروا تيغي سوا ديال 6 ولا ديال 8. غير المهم ما ديرش اسباس، حيت اسباس كيعني انهم جوج ديال لي كلاس، ماشي كيعني ان هذا كله اسم ديال كلاس. اذا ممكن نجي هنا وندير سنتر. شنو المعنى دابا ديال هذا السطر؟ ان بلو عباره على كلاس وسنتر عباره على كلاس، جوج ديال لي كلاس. وغادي نجي ندير انغوجيستري بعد تشوفوا هذه الاولى. لاحظتوا التكست هنايا العنوان ولا سونطري، ولا بغيت نسونطري حتى الباراغراف نقدر نجي حدا هاد بلو ندير سنتر، ندير انغوجيستري
وحتى الباراغراف سونطري. دونك الطريقه كيفاش كنجمعوا جوج ديال لي كلاس هي انكم ديروا الاسم ديال الكلاس الاولى اسباس الاسم ديال الكلاس الثانيه اسباس الثالثه وهكذا، وكتكملوا الاسماء ديال لي كلاس اللي بغيتو. كان هذا هو الفيديو ديالنا. غادي نشوفوا ان شاء الله لي سيليكتور من بعد. حاولوا انكم ركزوا في هادشي هذا حيت غنبداو ندخلوا مسكي. شكرا على التتبع ديالكم، نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.